اهلا بيكم. النهارده يوم مهم جدا في عالم النوم. هو النوم عالم طبعا عالم مهم جدا. طب لو حضرتك بتشخر وانت نايم، الحقيقه الموضوع دوت له بعدين، شأنه شأن كثير من الامراض. يمكن ما فيش مرض ملوش بعدين، بعد عضوي وبعد نفسي. تقريبا ما فيش مرض ما عندوش الحكايه دي، ما عندوش الوجهين، لكن الشخير بالذات وجهينه واضحين جدا. البعد النفسي يكمن في انه انت ليك شريك حياه. المرأة جوزها هيتضايق لو هي بتشخر، ولو الراجل بيشخر مراته هتتضايق. وطبعا الموضوع في الستات محرج جدا، لأنه يمكن الثقافة بتاعتنا أو المعتقد بتاعنا إنه الراجل يشخر ده شيء وارد، لكن ست تشخر ده شيء غير وارد. ده في برضه في دماغنا مش مقبول، ولو إن ده وارد جدا. الستات صوتهم بيعلى أثناء النوم أحيانا. ولا أنسى فيلم كان جميل قوي بيجي، يعني كان من الحاجات اللي ليها واقع جميل قوي في طرحه، كان اسمه طير انت، بتاع العبقري احمد مكي. لما في اخر الفيلم خالص بيتكلم على يعني الجميله دنيا سمير غانم، والمبدعه في الفيلم ده برضو، وقال جمله، قال هي دي الانسانه الكامله. وبعدين وهو بيخلص الجمله بدات هي تشخر، كان اتجوزها بقى خلاص، فرحان قوي بقى، وبيقول بقى دي اجمل حاجه في الدنيا، دي الانسان الكامل. فسكت شويه كده وقال ايه، مفيش حد كامل. صحيح مفيش حد كامل، بس ما هي ماشي، ما هي ممكن هو دي غلطه في السيناريو، انه اعتبر ان ده شيء اكسبتبل لازم نتوافق معاه. لا، ده مش اكسبتبل، ده مش ده مرض، دي حاله مرضيه، ما ينفعش نتوافق، او بمعنى اصح نتأقلم معاه. لا يا باشا، ما ينفعش تأقلم معاه. حالة ممكن تؤدي لي إلى اضطراب في ضربات القلب، تؤدي لي ارتفاع ضغط الدم، تؤدي إلى نقص أكسجين مزمن داخل جسمي، تؤدي إلى فرص إصابة بأمراض أكثر خطورة، زي نقص الأكسجين المزمن بقى في المخ. يبدأ حجم المخ نفسه يقل مع الوقت، لأنه ما فيش أكسجين داخله كويس. من الأسباب والبليمينج فاكتور، من البليمينج فاكتورز الملامة في حدوث الزهايمر. وجدوا علاقة ما بين، في أبحاث ربطت ما بين الألزهايمر وما بين الشخير. فده حاجة مهمة جدا. خلينا النهارده نقرب من الموضوع النفسي كمان والاجتماعي، ونرحب بضيفي العزيز الذي يبدع في حواره دائما، الاستاذ الدكتور هشام ابراهيم، استشاري الانف والاذن والحنجره، وصاحب دكتوراه الانف والاذن والحنجره والعلاج بالليزر، وصاحب زماله الجمعيه الاوروبيه للشخير وامراض النوم، والاستاذ زائد بمستشفى رويال كير العالمي بالخرطوم. اهلا بيك يا دكتور. اهلا يا دكتور ايمن بيك. الحقيقه عايز ابدا بحته الستات والشخير. مش بقى المره اللي فاتت اتكلمنا على الرجاله، النهارده نتكلم على الستات. الموضوع بقى في الست محرج قوي. طبعا. طبعا كان زمان الحقيقه الستاتستكس والاحصائيات بتقول ان الشخير في الست اكتر من الراجل، والراجل اكتر من الست. الحقيقه يعني مع الخبرات ومع كم الحالات اللي الواحد بيشوفها وبيعملها النهارده، الاثنين تقريبا بيتساووا. الاثنين تقريبا بيتساووا في مشاكل الشخير، وفي السن بتاع الشخير، وفي كل حاجه. اكتشفنا ان الشخير بيبتدي من سن 15 و16 سنه. كم حالات عندها 20 سنه بعمل لها حالات واختناق، حالات اختناق، مش حالات بس كبيره في السن. عنده 20 سنه وجاي لي يقول لي انا ما بنامش بالليل وعندي شخير وعندي خنقه. ازاي؟ عنده طوله 170 سم، وزنه 70 75، يبقى انا شايفه شخص طبيعي 100%. 100%. اقول له ازاي؟ المنظر اللي انا شايفه ده، كنا دايما لو حضرتك تفتكر اول ما بدانا حلقاتنا كنا بنقول شكل عيان الشخير تخين ومليان وشورت نك ورقبته ولغد وقصير ومليان. النهارده ما بقاش الكلام ده خالص خالص. مش بيجي شرط طبعا. يكون، بس معظم حالات الوزن الزياده بيشخر. ده ده اكيد. الكلاسيك. ده اكيد. انا لكن في ناس رفيعه بتشخر كتير جدا. كتير جدا. ده طبعا لما بنكشف عليه بنلاقي ان المشكله موجوده، مشكله عضويه موجوده. ما عنده حاجز انفي معوج سدد مناخيره، عنده لوز متضخمه جدا سد مجرى التنفس. واخد بال حضرتك ازاي؟ فطبعا لما بتتشال المشكله دي وبنفتح له مجرى التنفس، التحسن بيبقى 100%. 100%. هو هنا بقى السؤال، ايه اللي يخلي اللوز تتضخم؟
اللي يخلي حاجز انفي يتعوج. حاجز انفي يتعوج ده اسبابه يعني ما تهمناش الحقيقه، خبطه او مولود بيها مش هتفرق معايا. لكن تضخم اللوز ده شيء بيبقى موروث على فكره. ما فيش واحد مثلا عشان اصل هو لا، هو في ناس كده وراثيا عن الوالد وعن العم عندهم تضخم في اللوز. هي الحالات دي اللي بتيجي وحالات كتير وبنشخصها وبتتعمل والتحسن بيبقى 100%. هنسمع كلام ست بقى وهي بتحكي عن الشخير، فتعالوا نسمع كلام مدام عدلية ونسمع ونشوف ايه النقاط اللي مضايقاها. لانه برضو لما سمعنا قبل كده رجل وهو بيتحدث عن الشخير كان بيتكلم على انه سواق نقل تقيل وانه اجهاد وانه يصحى من النوم على خنقه وقلقان وانه له يعني تخوف من النوم. ده في وحته انه بدا يتنفس من بقه دي ضايقته في انه بدا يحس انه في اعراض جفاف، رمله في بقه وبتاع. ده كلام الراجل. تعالوا نشوف الست ممكن تقول ايه. انا اسمي عدلية رشاد، عندي 63 سنه. كان عندي مشكله كبيره لي 20 سنه وانا بعاني منها، ما بعرفش انام خالص وصوت شخير، وكانت حالتي صعبه وكرب بصراحه، ولا ما كنتش بعرف انام خالص. و20 سنه وانا بمر على الدكاتره، واحد يقول لي خسيلي والتاني يقول لي ما ينفعش سن الكبر والتاني ما لهاش اي علاج. فتعبت بصراحه فيها، تعبت وبقيت ابكي مش عارفه انام. لو كنت باخد دور برد ما كنتش بعرف انام خالص من دور البرد، كنت بفضل قاعده لحد ما يخلص دور البرد. فالحمد لله في يوم من الايام قاعده قدام التلفزيون فشفت الدكتور هشام ابراهيم، فربنا كرمني اتصلت بيه قال لي تعالي اكشفي، فجيت كشفت. قال لي تعملي منظار، عمل لي منظار، فقال لي انت عندك تضخم في اللسان من اخره، وعندك سقف الحلق، وعندك كيس هواء في مناخيرك، وعندك الغضاريف بايظه، يعني الدنيا كلها كانت بايظه معايا. فقلت له طب انا هعملها. قال لي تنفع؟ قلت له تنفع تتعمل؟ انا في السن ده رحت للدكاتره قالوا لي ما ينفعش. قال لي لا باذن الله تتعمل وهتبقى حلوه ان شاء الله. الكلام ده من 4 شهور. فبفضل الله اتفقنا على العمليه والحمد لله ربنا كرمني وعملتها. هنا بقى في حاجات واضحه، تضخم في اللسان تمام، مشاكل في الغضاريف اوكي، كل ده احنا عارفينه. لكن ايه الاكياس؟ اكياس الهواء ده احنا دي الغضاريف. في عندنا زي ما قلت لحضرتك ان غضاريف الانف فيها 3 انواع او 3، يعني في 3 رفوف من الغضاريف او بيسموهم قرنيات الانف، في السفلى والوسطى والجزء العالي فيها او اللي هو اخر واحد. الجزء المتوسط كتير احنا بنسميه اكياس الهواء. فدي لما بتتضخم الى جانب الغضاريف، لما بتتضخم بتسد مجرى التنفس زياده. دي طبعا بتبان بالمنظار واحنا بنعمل لها المنظار، وبتبان كمان في الاشعه المقطعيه. عشان كده مهم جدا تشخيص المريض عنده ايه. القصه ما هياش عمليه شخير بنشيل لوز ولا عمليه شخير بنعدل حاجز انفي، القصه فين سده في مجرى التنفس. هي دي اهم ما فيه واصعب ما في عمليات الشخير. احنا هنشخص عنده ايه، عشان انا لو ما شخصتش صح اكيد يوم ما انا هعالج او يوم ما انا هعمل عمليه هتتعمل غير مكتمله وتبقى النتيجه تقريبا صفر. المدام عدلية الحقيقه كمان كان عندها مشكله في اللسان، ودي يعني من الحالات القليله شويه، مش كل العيانين بنلاقي عندها مشكله اللسان، ودي بتبان في المنظار طبعا. اللسان عندها كان متضخم في الجزء الخلفي اللي عندها، وده كان بيقفل لها منطقه الهواء اللي تحت منطقه الحلق. فلو كنا احنا عملنا كل حاجه، عملنا لها سقف الحلق وعملنا لها الغضاريف وعملنا لها الحاجه، كل الكلام ده لو كان اتعمل وسيبنا الجزء بتاع اللسان اللي فيه السده، ولا كانت اتحسنت خالص. وهنا برضو الاجهزه مهمه جدا في حته التدخل في عمليات اللسان. عمليات اللسان النهارده ممكن نتدخل فيها بكذا جهاز على حسب المكان فين والحجم ايه. عندنا من اول الراديو فريكونسي كنا بنشتغل، لكن النهارده الكوبليشن طبعا احسن بكتير في عمليات اللسان. والجزء وبرضه الشيفر الجهاز الحديث اللي جبناه برضه ده ليه دور
مهم جدا في عمليات اللسان وعمليات اللوز اللسانيه. اللي احنا شايفينه ده اللي هو الشيفر. ده الشيفر بيخش داخل غضروف الانف وبيبتدي يعمل استقطاع او بيشيل اجزاء من داخل الغضروف مع المحافظه على النسيج الخارجي لغضروف الانف، وده مهم جدا جدا طبعا. الشيفر من الاجهزه المتميزه للغايه. بالظبط كده. الكاشط بيسموه الكاشط. ايوه تمام. ده الجهاز نفسه. ده الجهاز نفسه باليد اللي فوقيه. والكوبليشن برضو جهاز مميز للغايه. الاثنين فكرتهم مختلفه تماما عن بعض تماما. ده الكوبليشن باليد بتاعته. الكوبليشن ده يعني بيعمل زي بياكل خارجي او بيقلل حجم العضو خارجي. انا مش عايز ادخل في تفاصيل علميه الحقيقه عشان يعني المشاهد يتفرج علينا مش يقدر يستوعب، لكن الكوبليشن بيشتغل في الجزء الخارجي بيقلله جدا. الشيفر بياكل سواء كان في لحميات بياكلها وبياكلها ويشفطها في نفس الوقت وبيخرجها. بيدخل جوه غضروف الانف ويبتدي يستأصل منه، لان انا لو دخلت الكوبليشن بيشتغل في درجه حراره، لازم يعمل درجه حراره 50 60. الشيفر ما فيش درجه حراره خالص، درجه الحراره العاديه خالص، لان ما فيش فيه اي حاجات كيميائيه بتشتغل او تفاعلات بتؤدي الى درجه حراره. فالجهازين مختلفين كفكره تماما. في حاجه في البطنه مهمه قوي، ان معظم كتب البطنه ما كانتش بتحط الشخير كواحد من الاسباب السكندري للضغط العالي يعني. فلذلك ما بيخطرش على بال كتير من الناس انها تشيك اب على الضغط بعد الشخير. اكيد يعني عملت ستادي للحكايه دي. اكيد طبعا، ده احنا عندنا علاقه وثيقه دلوقتي. كنا في الاول بنقول الشخير بيرفع الضغط، كل الكتب كاتبه انه بيرفع الضغط. طب لو عالجنا الشخير هو الضغط هيتحسن كتير. حته انه يختفي تماما دي لو ما عنديش فاكتور اولي. بالظبط. هو ده اللي ابتدينا نكتشف في الفتره الاخرانيه، ان احنا لو عندناش فاكتورز تاني، ما عندناش فاكتور جيني، يعني ما عندناش عيب جيني وراثي موجود سبب قوي للضغط، لا هيتحسن. بالظبط. لو كان الضغط بسبب الشخير هيتحسن. لو عالجنا الشخير هيتحسن. ودي كانت يعني كنا بنلاحظها في الاول، يا ربي طب يعني. وكان العين هو اللي يجي يقول لي انا على فكره انا كنت باخد دواء ضغط بعد عمليه على فكره ده سريعا جدا، يعني ما بيقعدش مثلا 6 اشهر وبعدين الضغط يتحسن، ده بعديها باسبوع. يعني العين يجي يقول لي انا عملت العمليه، رحت قست الضغط لقيت بدا يتظبط. زي بيعمل عمليه يقول لي انا معدتي ابتدت تتحسن بعد العمليه باسبوع، مع ان ده ما كانش الواحد بيبقى واخد باله او مديله الفتره الزمنيه السريعه دي او التحسن السريع ده. ففعلا يجي يقول لي انا بدل ما كنت باخد قرصين بقيت اخد قرص، وبعدين الضغط ابتدى يتظبط، يعني ثابت. ما كانش بيتظبط ابدا. كان مع الادويه، ما هو في حاجه اسمها ريزيستنت هايبرتنشن، يعني ياخد الدواء ومش عايز يقل. اهم اسباب ريزيستنت هايبرتنشن الاوبستي، الوزن الزايد جدا، او انك ما عالجتش السبب الثاني، يعني ما عالجتش السبب الخفي في الموضوع، زي مثلا الشخير، زي ضيق الشريان الكلوي. ده يعني حاجه لازم تحطها. دي حقيقه. دي حقيقه. النهارده عيانين الضغط كتير جدا. اي عيان بيجي لي لازم اساله سؤال: ضغطك شكله عامل؟ او بيتكتب يعني في الكارت اللي هو بيخش لي اذا كان عنده ضغط ولا لا. ضغطك اخباره ايه؟ قلبك اخباره ايه؟ العلاج الضغط بيجيب نتيجه؟ يقول لا. كتير جدا لما الوقت بيزيد بيهم يقول لا الضغط ما بقاش يتظبط، وضغط على ضغط بادويه الضغط، وضغط على دكاتره القلب، وما فيش حاجه عايزه تظبطني خالص. ده عيان ده بفضل ربنا بيتحسن بعد العمليه، ضغطه بيثبت مع الادويه وبيبتدي يتظبط، خلاص الدنيا عنده بتتظبط بعديها على طول. ايه جزء في العمليه اللي ممكن، او جزء في المشكله ممكن فعلا يكون ريزيست صعب ديفيكالت؟ شوف حضرتك، طالما التشخيص خدت فيه وقتي مظبوط، وتعبت مع العيان مظبوط، واديته وقته مظبوط في كل شيء، وقعدت اركز مع العيان. انا كتير عيانين مثلا يخشوا لي معاه طفل صغير، اقول له لو سمحت الطفل بره، انا محتاج اركز مع العيان، محتاج اركز في كل كلمه بتقولها. الاطفال بيعملوا تشتيت جدا جدا. فالتركيز مع العيان عشان اشخصه وعشان اعمل منظار وعشان اطلع من العيان سبب المشكله الاساسيه فين، سواء كان في كلامه او سواء كان في كشفي او سواء كان في المنظار، اعتقد هي دي اصعب ما في العمليه، في عمليه الشخير. الجزء اللي بعديها هو تقييمي
لحاله العيان وانا شغاله جوه اوضه العمليات. المستجدات بقى المستجدات اللي ممكن مفاجآت تظهر. ما هي ما بتبقاش مفاجآت، اكتر ما بتكون تغيير في الاستراتيجي وفي التدخل التجميلي للجزء ده. هعمل فيه ايه؟ طب انا عملت فيه الحته الفلانيه، انا شايفه ان هو مش انا مش ساتيسفايد بيه، مش هو ده اللي هيريحني ويخلي عيني يتحسن 100%. لا، فمحتاج ازود هنا شويه، محتاج اعمل التكنيك ده زياده فيه، محتاج اعمل له 1 و2 و3 و4 عشان يبتدي يتحسن. اشوف اللسان شكله عامل ازاي، الجزء بتاعت الغدد اللسانيه واللوز اللسانيه شكلها عامل ازاي. الحقيقه الاجزاء دي هي اللي بتاخد مني وقت ومجهود ذهني وعصبي داخل اوضه العمليات. العمليه ممكن تاخد لها ساعه، بس ساعه ما هياش، او ساعه ونص او ساعتين على فكره، انما ما هياش بالايه، مش زي ما كنا بنعمل عمليه لواء زمان. يعني زمان كنا ممكن نعمل 20 30 حاله في اليوم وبخرج ما فيش اجهاد، ممكن يبقى اجهاد بدني، لكن الاجهاد الذهني الحقيقه الواحد بعد عمليه شخير بعيان، يعني مش عايز اقول صعب، لكن عيان محتاج تركيز، الواحد بيخرج مهجد ذهنيا جدا. انت نورت وابدعت كالعاده. ربنا يخليك. هترككم مع يعني مدام عدليه عشان تكمل لنا القصه فيما بعد. طبعا ضيفي العزيز الاستاذ دكتور هشام ابراهيم، استشاري الانف والاذن والحنجره، كان مبدعا كعادته ومنيرا في الدكتور. خليكم دايما مع الدكتور. والحمد لله ربنا من عليا بالشفاء، والحمد لله والشكر لله. انا الوقت عايشه طبيعيه، نفسي مرتاح، بعرف انام، بعرف اتحرك. الضغط بقى ما كنتش مخليه على الضغط ده، والله ما خليت عليه دكتور، وكنت باخد له 4 برشامات في اليوم. الوقت بفضل الله سبحانه وتعالى الضغط اتظبط معايا 100 ما عنديش اي مشكله في الضغط الحمد لله، وبقيت طبيعيه خالص، وما فيش اي مشكله بالنسبه لنفسي او مناخيري او ضغطي الحمد لله. حتى ضربات القلب كانت سريعه عندي، بفضل الله اتظبطت وبقيت زي الفل وبقيت طبيعيه بفضل الله. انصح كل واحد عنده ظروف زي دي ما يستناش، يعمل عمليه ويعيش ايامه مرتاحه، لان انا عانيت منها كتير وتعبت منها كتير. ففضل ان محدش يخاف منها، لان العمر بيد الله، والمفروض ان الواحد يعيش حياه طبيعيه ومرتاحه ويعمل العمليه في اي وقت مناسبه ليه. فبفضل الله سبحانه وتعالى ربنا كرمني الحمد لله، عملتها بان انا بشوف في التلفزيون بس، يعني بصيت لقيت الدكتور فبيشرح حالتي كانه بيشرح حالتي كلها. فبفضل الله انا اول ما شفت ان هو بيشرح الحاله اللي انا فيها دي، فرحت على طول وربنا كرمني وعمل لي العمليه بعد ما طلع لي بلاوي. بصراحه ما كنتش متخيله ان انا عندي كل ده. فبفضل الله ربنا كرمني والحمد لله عايشه حياه طبيعيه ومبسوطه وزي الفل.